كثير مرات أنت حاولت الاستمرارية، بتبدأ يومين، بتبدأ 5 أو بتبدأ 10 بعدين بترجع من الصفر. تروح ليوتيوب تبحث عن أسباب ليش ما فيني أستمر. وللأمانة باحكي لك هون فكرة مهمة، أنت قاطع مسافة جيدة. في غيرك يلي بيسوف، يلي حاطط فكرة بباله وبحياته ما حاول إنه يعملها، ما استمر عليها يومين. لكن أنت صادق النية، بدأت وعملت 5 أيام وعملت 10 أيام، وكمان صرت تبحث عن أسباب ليش أنت بتوقف، بدأت تبحث عن حلول. لكن الأهم، ليش نحن نبحث عن حلول عند الآخرين؟ هذا الفيديو رح يكون من نوع ثاني يساعدك توقف تسويف أو تحافظ على الاستمرارية. يبدأ منك أنت وليس من الآخرين. شيلك عن أي تكنيكات ممكن حدا يعطيك إياها، شيلك عن أي طرق أو أي تحليلات ممكن يعطيك إياها صانع محتوى. هي كلها ما بتغنيك. يلي بغنيك، يلي بخليك إنك تستمر فترة أطول، هو إنك تعرف السبب من نفسك. أنا ليش كنت وقف؟ فلهيك هذا الفيديو هو بده يساعدك إنك تعمل فيدباك لسنواتك الماضية. راح أعطيك بهذا الفيديو قسمين: أيام أنت استمريت فيها وأيام أنت انقطعت فيها. أيام استمريت فيها أنت ممكن إنك عملت شغلة بتحبها، وأيام انقطعت فيها كمان بحكي لك من وجهة نظري الأمور يلي أنت ممكن إنك تنقطع فيها. وكل هذا راح أربط لك إياه في قصص شخصية سواء لي أو للآخرين. لهيك هذا الفيديو محتاج منك نوع من التركيز. وخلاصة راح تلاقي أكثر من 15 أو 20 سبب، كل الأمور يلي هي ممكن توقفك راح تعرفها كلها. بس لكن بداية، هذا الفيديو ما راح يفيدك إذا ما قعدت ساعة مع نفسك بعد ما تتابع هذا الفيديو. تبدأ تفكر بالسنوات الماضية، تبدأ إنك تتخيلها، تبدأ إنك تحلل أنت أكثر. أنا اليوم راح أحلل معك، لكن ليش ما الأمر إنه يكون منك؟ يعني خذها هذا الفيديو كنقطة مساعدة، ثم انطلق لحالك. لا داعي لفيديوهات وكلام الآخرين. إن كان أنت فيك من حالك تساعد حالك إنك تشوف سنواتك الماضية، لأنه كل حالة بتختلف. أنت أسبابك ممكن تختلف عن أسباب أي شخص ثاني. بداية ببدأ لك بالأيام يلي أنت ممكن إنك استمريت فيها وقت أطول. أول نوع من الأمور أنت استمريت فيها وقت أطول إنك عملت شغلة بتحبها. طيب إذا أنت عم تعمل شغلة بتحبها، ليش بعدين تتركها؟ لأحكي لك قصتي. عملت قناة يوتيوب قبل هاي القناة، ويوتيوب من الأمور يلي بحبها، واستمريت 4 أشهر كاملة. بال4 أشهر عملت 18 فيديو. لكن ليش وقفت وبدأت هاي القناة؟ كنت رافع سقف توقعاتي. يعني كنت أقول إنه لا، أنا عملت 18 فيديو، يعني على الأقل فيها مثلا 10 مشتركين، هن جابوا 0 مشتركين. إني كنت رافع سقف توقعاتي. يعني مثلا أنت لنفترض إنك بدأت إنك تتعلم الذكاء الاصطناعي، وسمعت ناس كلها عم تحكي لك إنك فيك تعمل $4000 بالشهر، وهذا كان التوقع يلي عندك. ما إن أنت بدأت تتعلم ثم لاحظت إنه أنت ما عملت 4000 ولا 400 ولا 40. الفكرة المهمة إنه سقف توقعاتك هو ممكن نربطه في نوع من الخيال. أنت خيالك بيقول إنه أنا راح أعمل $4000، لكن بس بنفس الوقت الخيال مو دائما ممكن إنه ينطبق على الواقع. سبب ثاني غير رفع سقف التوقعات إنك نقلت لي مجال جديد. وهنا أعطيك قصتي مع تعلم المونتاج. أنا بدأت إني أتعلم ممكن 4 أشهر، استمريت وفعلا قطعت مسافة طويلة، لكن قلت ليش ما نقول لمجال ثاني؟ نقلت شوي لمجال كتابة سكريبتات اليوتيوب. وهنا الفكرة المهمة هي الانبهار اللي بصير في المجالات. يعني اليوم في 1000 مجال أنت ممكن إنك تتعلمه. لنفترض إنك بدأت تتعلم التسويق الإلكتروني والإعلانات الممولة، ما إن بيطلع لك مجال ثاني بيقول لك إنه، أو شخص ثاني بيقول لك ليش ما تفوت بالتجارة الإلكترونية؟ فعلا أنت بتفوت فيها لأنه أنت سمعت من كلامه. فكرة النقل لمجال جديد، أنت ليش بتنقل لمجال جديد؟ من أكثر الأسباب يلي أنت ممكن تنقل فيها إنه دخله أعلى. لكن الدخل الأعلى بالمجال الثاني هو ما مضمون. المضمون أكثر الدخل يلي ممكن تحققه من مجالك الحالي. ليش؟ لأنه أنت باني فيه. يعني برجع لقصتي مع المونتاج ثم نقلت لكتابة السكريبتات. وإن كانت كتابة السكريبتات هي أسهل، لكن المونتاج أنا باني فيه 4 أشهر. الدخل هنا راح يكون أسرع. شخص باني، فليش حتى أهدم وإني أنقل لمجال ثاني؟ فهنا كان لابد من إنه تحافظ على المجال يلي أنت فيه. طيب في نوع ثاني من الأمور يلي هي ساعدتك إنك تستمر وقت أطول، إنك كنت معتمد على المزاج بتلك الفترة. أنت طالب جامعة ودراستك الحالية مش حاببها نهائيا، سمعت عن إنه صناعة المحتوى أمر جيد وحلو، وكان مزاجك بشكل عام بالفترة اللي سمعت عنها عن هذا الموضوع كان جدا رائع. فعلا بدأت تصنع محتوى، عملت فيديو، فيديوهين، 3 4 5، واستمريت ممكن أسبوعين أو 4. لكن المشكلة كانت إنه بالفترة اللي أنت بدأت فيها
بالفترة اللي نويت تبدأ فيها كنت معتمد على مزاجك الرايق وقتها، وربطت إنه هذا المزاج اللي أنا فيه، يلي لما قررت إني أعمل صناعة محتوى، إنه هذا رح يكمل معي. لكن نحن بنعرف إنه الأصل المزاج الجيد ما يستمر، بل والأصل أكثر والطبيعي أكثر إنه المزاج السيء هو جدا طبيعي، هو لازم يصير، لازم يصير، يعني ما في أي مفر منه. فهنا الفكرة المهمة، العمل بالمزاج السيء هو لابد منه. والفكرة الأهم إنه أنت بالمزاج الجيد إذا كنت تعمل باليوم 6 ساعات، فبالمزاج السيء فيك تعمل ساعة، فيك تعمل حتى نص ساعة. المهم إنك تحافظ على قدر معين ولو كان جدا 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 قليل، يعني نص ساعة باليوم. أنت كنت تعمل 6 صرت تعمل نص ساعة، وين الغلط؟ أو إذا قللت عدد الساعات اللي كنت تعملها باليوم وما نفعت معك، في طريقة تانية، ممكن إنك تبحث عن الأمور يلي ممكن تعملها بيومك اللي هي ممكن تعطيك نوع من المزاج الجيد. بغض النظر شو الأمور، كل واحد بيعرف الأمور. لهيك أنا ما رح أحاول إني أعطيك كثير أمثلة، لأنه لازم تقعد ساعة مع نفسك. من أبسط الأمور ممكن إن الشخص بحب إنه يمشي هيك لحاله ساعة باليوم، فهذا بيعطينا مزاج جيد. بدل من إننا نقلل ساعات، أو بدل من إننا نبحث عن الأمور يلي بتعطينا مزاج جيد، نحن نبعد عن الأمور يلي ممكن تقربنا للمزاج السيء. من أشهر الأمور يلي ممكن تصير اليوم هي متابعتك للأخبار. كمية مشاعر سلبية ممكن الواحد ياخذها من متابعة الأخبار لا توصف. الأمور اللي ممكن تسيطر عليها بحياتك هي فقط فيك إنك تسيطر عليها، لكن إن كانت في حروب أنت ما فيك تعمل شيء. تمام. السبب الثالث أو النوع الثالث من الأمور اللي بتخليك إنك تستمر، رغبة ذاتية بالتطور الشخصي. الرغبة الذاتية بالتطور الشخصي هي معناها فقدان استمرارية، بل إنه أنت أنجزت وأنت خلصت اللي عليك. كلام أنا واضح. أعطيك مثال، ب 2019 2020 أخذت هي السنتين إني أركز على تطوير لغتي الإنجليزية، فعلا قطعت صوت حلو. طيب أنا بال 2020 تقريبا لليوم نسيتها، ما نسيتها من ناحية اللغة، بل وقفت دراستها. طيب ليش وقفت تعلمها؟ لأنه أنا أخذت بما فيه الكفاية يلي ممكن أحتاجه. هل بعد ما وقفت هل هذا يعني إنه أنا فاقد الاستمرارية باللغة الإنجليزية؟ لا أبدا، دام قطعت صوت وأخذت اللي محتاجه كافي. يعني مثلا أنت حبيت أنك تكون شخص عنده مهارات استماع قوية وبدأت تنميها، وبعد أسبوعين فعلا صرت أنت شخص عندك استماع نشط وتركتها. تمام، لأنه أنت فعليا بنيتها، أنت أخذت اللي تحتاجه من مهارة الاستماع أو أي مهارة أنت عم تتعلمها سواء شخصية أو مهنية، وخلص أخذت ما أحتاجه من هنا ثم بنقل لشغلة ثانية. هنا بس كنت عم أعطيك نظرة مختلفة عن الأمور يلي أنت ممكن تقول إنك تركتها لكن أنت فعليا خلصتها. طيب رابع شكل من الاستمرارية إنك كنت شخص تحدد فترة معينة بيومك وفعلا كنت إنك تنجز فيها. شو يعني هذا الكلام؟ يعني إذا كنت أنت شخص من الأشخاص المسائيين تبدأ تنجز من 12 بالليل لل4 الفجر، هاي الفترة هي من أفضل فترات يومك. لكن أنت مع الوقت سمعت عن فكرة نادي 5 صباحا، وإنه الأشخاص كلها بتستيقظ الفجر، تنجز قبل طلوع الشمس. لكن ما الفائدة من كل هاي الأمور إذا أنت كنت شخص بالأصل مسائي؟ فليش تنقل على الساعة الصباحي؟ إن قعدت وتفكرت في موضوع إنك كنت أنجز بوقت معين بيومك، ارجع لهذا الوقت وارجع إنك أنجز فيه. كلام أهم هنا عن نفس الفكرة، إنه الشغلة اللي أنت جيد فيها ما تخربها. حاعطيك مثال أوضح لك أكثر. أنت من الأشخاص اللي بينفع معك إنك باليوم تبدأ الأشياء السهلة، هذا الإشي بيساعدك إنك تعمل الأشياء الصعبة. الأشياء السهلة كتابة السكريبت بيساعدك إنك فعليا تصور وتمنتج. لكن بدأت تسمع عن إنه اعمل الأشياء الصعبة، بالنهاية هذا الإشي ما نفعك. فلا بد من الرجعة للأيام الماضية، نشوف شو أكثر أمر كنا نعمله أول ما نفيق من النوم وبكل سهولة، وهذا الأمر يساعدنا إننا نكمل بقية يومنا، نكمل على الاستمرارية. خامس نوع من أنواع الأمور اللي ممكن تحافظ على الاستمرارية عندك، إنه سابقا أنت كان عندك بيئة حياتك العامة مهيئة. شو أقصد ببيئة حياتك العامة؟ يعني أقصد إنه أنت سابقا كان عندك أصدقاء أقل، ما إن دخل على حياتك مجموعة أصدقاء سواء عمل جديد أو انتقال لسكن جديد أو سفر، كثرتهم أثروا عليك، فبدأت إنه كل يوم كل يومين أنت طالع معهم، جاي واحد منهم عم يزمر تحت عند بيتك ويقول لك يلا بدنا نروح لعند فلان، وفعلا بنروح بنسهر بنقضي 5 6 ساعات كل يوم. وكثرة أصدقاء هي آفة، أنا بشوفها مشكلة، لكن مو دائما. لما يكون كل واحد عنده اهتمام بعيد عن اهتمام الآخر، هنا بتكون مشكلة. لنفترض إنه أنت شخص تحب أمور التجارة على أرض الواقع، يعني فقط هدول الأصدقاء اللي هن مهتمين في نفس المجال هن اللي بيساعدوك، هن اللي بيشدوا بإيدك، وأنتوا كلكم بتشدوا بإيدين بعض وبتضلوا فعلا متحفزين. لساتني فكرة بيئة حياتك العامة مهيئة، انه كان عندك التزامات غير مباشره باليوم انت قطعتها. من اشهر الالتزامات غير المباشره اللي ممكن يقوم فيها الشخص هي انه الجيم.
كان مستمر بالجيم شهرين وأربعة وستة، لكن مباشرة قطع. حاول تشوف الفترة اللي أنت كان عندك فيها التزام غير مباشر، سواء كان جيم أو سواء كان نوع من أنواع التطوع أو سواء كان نوع من أنواع صلة الرحم، وشوف بهي الفترة إنجازك وهدفك الشخصي هل كنت إنك تسعى عليه؟ أقصد إنه الالتزامات غير المباشرة اللي ما لها علاقة بهدفك الشخصي هي فعليا بتساعد جدا التزام تجاه هدفك الشخصي. إن كنت مثلا سابقا أنت كان عندك نوع من الأنشطة التطوعية وأنت بعدها قطعت، كان لابد من إنه الشخص يرجع لهي الالتزامات. مو ضروري الالتزامات هي اللي كان فيها، ممكن إنه يبدأ يعمل التزامات جديدة. بالنهاية برجع لفكرة إنه لازم تقعد ساعة، لازم تفهم نفسك، تعرف ليش أنت استمريت أكثر، طيب أنت ليش كنت تقطع، وهذا الإشي اللي بنقلنا لفكرة الأيام اللي أنت انقطعت فيها بشكل أسرع. من أشهر أنواع الأمور اللي ممكن الواحد ينقطع فيها بشكل أسرع إنه بدأ كبير، اعتمد على قوته بتلك الفترة. رفيقك قال لك يلا الامتحانات قربت نرفع المواد، فعلا عزيمة واعتمد على قوتك بهي الفترة، يوم يومين، ما قلت تشوف إنه بعد 3 أيام خلص فرطت. هاي القوة هي مو ضروري تكمل، كان لابد من إنه نبدأ صغار، تلقائيا الواحد بيكبر ليوصل للقوة المرجوة. ومو بس يبدأ صغير، يبني عقلية التراكم. عقلية التراكم مثلا في سياق تعلم المهارات، إنه أنت كل يوم إذا حطيت ساعة تطلع بعد شهرين أنت حاطط فعليا 60 ساعة، ممكن إنك تعلمت فيها مهارة كتابة سكريبتات اليوتيوب، هي بس ساعة باليوم لكن بعد شهرين طلعت مهارة. الأهم من هذا الشيء في فكرة إنك تبدأ صغير وإنك تبني عقلية التراكم، انك تبدا صغير انت لحالك تلقائيا راح تصير كبير. فكره عقليه التراكم انه انت صح، انا قلت لك انك تبدا بساعه باليوم، بعد شهرين بصير عندك 60 ساعه، لكن انت بعد شهرين ما صار عندك 60 ساعه، وارد يكون عندك صار عندك 120 و240 ساعه. انت بالايام الاولى بتقول انه انا بدات ساعه خليني نزيدها ساعه ونص، بعدين بتقول خليني نزيدها ساعتين. هي الزياده راح تكون هي جايه منك انت عم تحكي لحالك انه خليني نزيد، فعلا بتزيد. ما ان تصل لعده ايام بتصير انت تزيد من دون ما تفكر. لكن فورا انك تبدا كبير وانت شخص مش معود نفسك، منقطع ممكن شهر شهرين، كيف ممكن انك تبدا كبير وما تتوقع انه بعد ما بقول لك اسبوع، بعد يومين انك ترجع توقف، لدرجه انه توقف المجال خلص بشكل نهائي. والاصعب انك تبدا تيأس من نفسك، تقول انه انا ما فيني استمر، لكن كان لابد من انه تشخص السبب، تعرف انه عدم استمراريتك انك بدأت كبير. ارجع لايامك الماضية، شوف الفترات اللي انت كنت تبدأ فيها كبير وهل فعلا وقفت، تلاقي حالك انك وقفت. ليش كمان ممكن انك تنقطع بشكل اسرع؟ نظرتك للنتائج. احد المرات مديري علمني درس لليوم ما بنساه، قال لي يا انس لا تنظر لحصاد غيرك وتقارنه بحصادك، قبلها لازم تقارن غيرك شو زرع بانت شو زرعت. برجع لمثال قناة اليوتيوب اللي كانت قبل هذا، يعني انا كنت بقارن بقية اليوتيوبرز اللي هن ممكن صار لهم 3 سنين في انا يلي صار لي 4 اشهر، كيف بدي حصادي يكون مثل حصاده. تعلمي لدرس المقارنات كان اهم درس تعلمته بحياتي. كمية ستريس هيك كبيرة عن الواحد فكت بعد ما هيك فك تعلقه بموضوع المقارنات، وتفك من ارتباطك بالنتائج، لأنه النتائج هي مش بإيدك بالنهاية، عليك المشي والأمر بالنهاية متروك لرب العالمين. ثالث نوع من الأمور اللي ممكن تخليك تنقطع، اللي هذا الأمر أنا ما بس لاحظته على نفسي، لاحظته على مجموعة ناس كنت بعرفهم، نظرتك لمستوى الآخر. كيف يعني نظرتك لمستوى الآخر؟ ابن عمي مرة بيحكي لي إنه لما هو كان يتعلم مونتاج، إنه فات على أحد اليوتيوبرز اللي هن بيعملوا مونتاج، انبهر من كمية الأداء اللي عندهم، بالتالي شعر من نوع من الإحباط إنه ليش أنا هيك أدائي. لما رأى أداء الآخرين العالي صار يربطه بأدائه، بالتالي أنا أدائي سيء. ليش بدل ما ناخذ مشاعر إحباط من هذا الشيء، ليش ما ناخذ مشاعر تشجيع، مشاعر أننا نرفع مستوانا مع الوقت. فهنا نظرتك لورا، المجال اللي كنت تتعلمه وقفت. ليش وقفت؟ أحبطت. طيب ليش أحبطت؟ لأن شفت إنه غيري أداؤه أعلى. طيب ليش غيري أداؤه أعلى وأنا أدائي أقل؟ هنا بنعرف إنه غيرك باذل جهد أكبر، وأنت ما عليك إلا يا تبذل جهد أكبر تكون الشخص المنافس، يا ما تتقبل في مستواك الحالي وتبذل جهد شوي صغير لتعمل تحسينات، تتقبل مستواك الحالي لأنه مستواك الحالي هو كافي لعملك الحالي. يعني مثلا لا داعي بالنسبة لي للمونتاج السينمائي أو المونتاج الجيد في هذا النوع من الفيديوهات اللي ممكن إني أعمله. حتى نظرتك لمستوى الآخر، في كثير فيديوهات تنتشر على اليوتيوب إنه إيلون ماسك هو شخص 18 ساعة باليوم، 18 ساعة كل ساعة منهم هي مليانة إنجاز، كل دقيقة من هي الساعة هي فعلا تنصب بالهدف. زلمة فعلا بيركز. أنا ما بعرف إيلون ماسك هو سيرته الشخصية، لكن هي 18 ساعة إذا أنت فيك إنك تبدأ من اليوم، شخص كان بيسوف أو ما كان يستمر، قررت إنك تبدأ
18 ساعة كل يوم ابدأ. إن قدرت تكمل مو غلط، لكن جرت العادة إنه الشخص اللي كان إنه يحط باليوم 0 ساعة بعدين صار بده يحط 18، هو فعلا بيحط 18 وبيستمر ما شاء الله عليه يوم يومين وبينجز، لكن ثالث يوم بيوقع على الأرض. خلص أنا ما فيني أكمل. نعم ما فيك تكمل، لأنه كيف ممكن إنك تنقل من الصفر ل 18؟ لكن النقل من الصفر للواحد سهلة، من الواحد لاثنين للأربعة تلقائيا لل 18 هي بتجي تحصيل حاصل. لا، بدأك ساعة وبدأك ساعتين وبدأك أربعة. رابع نوع من الأمور اللي ممكن تخليك إنك تنقطع، تحدثك عن خططك ورسمها تحديد وقت معين. هذا الكلام كلام. أحد المرات كنت بقول لابن عمي إني أنا بدي أتعلم مهارة مونتاج الفيديو، وبعد 6 شهور أكون إني عم حقق دخل نوعا ما جيد. في مشكلتين: حكيت الخطة، حددت وقت. تحديد الوقت هو المشكلة الأكبر. بس قبل ما أقول لك وين المشكلة بهي المواضيع، بقول لك إنه شو الأسباب اللي بتخلي الشخص اللي بيحكي الخطة يوقف. أخذ شعور المتعة أو الدوبامين أو شعور الإنجاز. يعني مثلا أنا حكيت إني بدي أتعلم مونتاج مثلا أحقق دخل معين، فأنا حكيت هذا الإشي بدي أعمل وبدي أحقق. وارد جدا إني ما أستمر، جدا طبيعي. والسبب الثاني انك ممكن ما تستمر، التشجيع اللي ممكن تلاقيه من الاخرين، الناس اللي بتقول لك اوكي ايه تمام ما شاء الله عليك وروح وابدا، او الاخطر المدح على قدراتك انك فيك تعملها، هو اللي بيخليك انك ما تستمر. ليش؟ لانه انت خلص انتهى، انت اخذت التشجيع والمدح، شو ضل؟ ليش حتى اني استمر او ليش حتى اني اسعى؟ المشكله الاخطر كانت في تحديد وقت معين للدخل. إن بعض الأشخاص بدأت فعلا وأنجزت شهرين وأربعة وستة وتعلمت المهارة اللي هي بالها، وحددت وقت معين إنه قاعد مثلا بعد 6 شهور من السعي الشخصي بدي مثلا أحصل $1000، وفعلا أنهى 6 شهور، لكن الألف ما حصلها أو ممكن ما حصلها 500 ولا 200. وأنت أرجع للسنوات الماضية، أنت كنت عم تربط دخل معين، هنا رح تعرف إنه الدخل هو هذا بالنسبة لك هو توقعات، هو خيالات. وإن لم يكن خيال، وإن كنت أنت باني على بيانات من أشخاص ثانيين كانوا متعلمين المهارة، لكن مو دائما الواقع يلي انطبق على الآخرين ممكن إنه ينطبق عليك. ممكن يقول لي أحد الأشخاص إنه لا، أنت حددت بعد 6 شهور بدي أصل لدخل معين، هذا الإشي بيساعد على السير بسرعة. الفرق لما تقول أنا بدي $1000 بعد 6 شهور، ولما تقول إنه بدي إياها بعد 12 شهر. لما تقول بعد 6 شهور أنت إنجازك رح يكون أسرع. برأيي إنه فعلا هذا الكلام يساعدك إنك فعلا تستمر وتسير. لكن أنا مشكلتي بإنه بعد ال6 شهور تبدأ بالإحباطات. أشد نوع إحباط إنه أنت ممكن تكون حاطط $1000 مثلا، لكن بعدين حصلت 500. ممكن الإحباط يكون أكبر إنك حصلت 100. ممكن الإحباط يكون أكبر إنك ما حصلت شيء من بعد 6 شهور. يعني بالنسبة لي بعد ما حطيت أشهر 4 أشهر، فهنا عرفت إني محتاج إني أتعلم كيف أبيع. بعد ما تقعد تفكر وتعرف إنه أنا تركت ليش، راح خليك تعرف السبب، إنه لا أنا كان عندي ثغرة معينة بإني لازم إني أتعلم البيع. خامس نوع من الأمور يلي ممكن تحفز الانقطاع عندك: متابعتك لصناع المحتوى. كثير من صناع المحتوى يلي بيقول لك تتعلم التسويق الإلكتروني، يلي بيقول لك التجارة الإلكترونية، يلي بيقول لك اليوم الذكاء الاصطناعي وصناعة الكتب فيه هو المكتسح، وكل منهم بيحاول إنه يشدك للكورس أو الاستشارات اللي بيبيعها. أنا بشوف إنهم جماعة شاطرين، يعني كل واحد هو مثلا يلي بيحكي عن كورس الذكاء الاصطناعي وعمل الكتب منه هو شخص شاطر مجاله فعلا، وشايف إنه هذا المجال فيه خير. فعلا انت بدات تتابع هذا اليوتيوبر وقطعت مشوار طويل، لكن ما ان بيطلع لك الصفحه الرئيسيه شخص ثاني عم يحكي عن التداول، فانت بدات تسمع منه انه لا، التداول هو دخل سريع ودخل عالي، فرحت للتداول. تشوف شخص بيحكي لك عن انه لا، اعمل صناعه محتوى، ما بلاقيك الا رح تعمل قناه يوتيوب. الفكره هنا انه صح في مجالات تختلف عن مجالات بالنسبه للدخل والسهوله. يعني صح اليوم الذكاء الاصطناعي هو قاطع مسافه طويله بالنسبه موضوع تحصيل الدخل، لكن هي مو الصورة كاملة. يعني إذا أنت كنت شخص بتعمل مونتاج فيديو وهي شغلتك وأنت باني فيها، فليش الهدم وننقل للذكاء الاصطناعي على أمل أنه هناك في دخل أعلى؟ طيب إذا حاليا في دخل عالي وهناك في دخل أعلى، لكن هذا بيتطلب من أنه إنك تترك الدخل العالي. الدخل العالي حاليا هو نوعا ما مضمون، الدخل الأعلى هو ما مضمون. أنا مع فكرة المخاطرة دائما، كمان مع فكرة إننا ناخذ الصورة الكاملة. من قال إنه الدخل الأعلى هو موجود بالذكاء الاصطناعي؟ ليش ما يكون الدخل الأعلى هو موجود بمجالك الحالي؟ إنك كل ما أتقنته أكثر، كل ما دخلك صار فيه أعلى، كل ما صرت خبير أكثر، فبالتالي الدخل الأعلى هو نتيجة. الخلاصة إنه إذا كان الشخص باني فعلا واصل لمستوى جيد، فليش يرجع للصفر ويحاول إنه يطلع من الصفر من مجال تاني يطلع للوسط؟ ولا، وبدل ما يكون جيد مثلا مهارة المونتاج، بدل ما يطلع من الجيد للممتاز ويصير الشخص من المتخصصين القلة،
ليش يبدأ في مجال الذكاء الاصطناعي؟ أحد الأشخاص ممكن يقول لي إنه هل إذا شخص بنى في مجال معين سنتين و3 هل هذا الإشي يحتم عليه إنه يكمل فيه فترة طويلة؟ لأ، يعني إن كان طالب جامعي هو بدأ يشتغل بمجاله وهذا الطالب هو مش مرتاح في الشغل الحالي، يعني إن كان مثلًا طالب طب أسنان لكن لأ، أنا أخي هيك شغل إدارة وباحب إدارة الموارد البشرية وأتعامل مع الأشخاص وأنظم الملفات وأعمل المقابلات، فليش حتى يكمل مجاله الحالي؟ فهنا النقل للمجال الثاني هو فيه كل الخير إن شاء الله. ساعة واحدة مع نفسك حتكون كافية إنك تشوف ليش أنت كنت تسوي. السلام عليكم.